الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني الأعزاء، أهلا وسهلا بكم في قناتي، قناة Secure Facility. اليوم إن شاء الله راح نحكي عن موضوع سجل المخاطر الأمنية Security Risk Register. راح نحكي عنه كيف ننشئه على برنامج الإكسل، العناصر الواجب توفرها في هذا السجل، الخطوات الأساسية في تجهيز هذا السجل. ولكن قبل أن نبدأ، أرجو من الجميع دعمنا في القناة بالاشتراك ولايك للفيديو وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد عن عالم صناعة الأمن. بداية إخواني، قبل ما نبدأ في سجل المخاطر الأمنية وكيف نجهز السجل، خلينا نعرف سجل المخاطر. سجل المخاطر هو أداة تنتج بعد عملية تقييم المخاطر، وتحديدا مرحلة تحديد المخاطر، حيث تتم مراقبة ومتابعة المخاطر التي يتم اكتشافها من خلال هذه الوثيقة. طبعا هي من الوثائق الحيوية والهامة في عملية إدارة المخاطر الأمنية. يشتمل سجل المخاطر على معلومات ضرورية وهامة تخص كل خطر على حدة، من خلال وصف شامل ودقيق الجهات والأشخاص المعنيين بالتعامل مع هذا الخطر، الدروس المستفادة في مراحل ما بعد زوال الخطر، من خلال التحليل واستخلاص النتائج سواء بشكل عام أو بشكل خاص. طبعا راح نحكي عن القوائم المنسدلة اللي راح نعملها داخل السجل، عن الألوان، تغيير الألوان التلقائي في السجل. خليكم معنا، والآن إن شاء الله راح نباشر بإعداد سجل مخاطر على برنامج الإكسل. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ. نختار من هون اللون، نختار اللون اللي بيناسبك. طبعا يتم دمج هذه الخلايا. سجل المخاطر الأمنية. طبعا تقدر تتحكم في اللون، تقدر تتحكم في لون الخط أو حجم الخط، الإشي اللي بيناسبك. بداية احنا بحاجة إلى تحديد التاريخ. طبعا تاريخ إنشاء هذه الوثيقة مهم جدا. التاريخ، وبنختار بعد التاريخ اسم المشروع، لأنه ممكن يكون عندك أكثر من مشروع، وكل مشروع يتم تجهيز سجل مخاطر منفصل عن الآخر. كل مشروع له سجله الخاص. بعد منشئ هذا السجل يتم ذكر اسمه وتحديد مع الشخص الذي قام بإنشاء هذا السجل. منظم السجل، هنا بنذكر اسمه. هيك يا اخوان بنكون جهزنا الترويسة الأساسية للسجل. طبعا تقدر تتحكم بها من المنيو، تختار أنواع الخط واللون، الإشي اللي بيناسبك. بإمكانك أيضا هون تقدر تضيف شعار أو اللوجو لشركتك أو لمؤسستك أو للمنشأة التي يتم عمل سجل المخاطر الخاص بها. خلينا نرجع للسجل الثاني. عندنا العناصر الأساسية لسجل المخاطر الأمنية. عندي الرقم التعريفي، التاريخ،
اسم الخطر، مصدر الخطر، وصف الخطر، التحكم، فئة الخطر، الاحتمالية، مدى التأثير، قيمة الخطر، ربط الخطر بآخر. الآن الشخص المسؤول عن الخطر، الإجراءات الأمنية المضادة، المدة الزمنية المتوقعة لزوال هذا الخطر، وعملية المتابعة. طبعا احنا هذا السجل جاهز، ولكن الآن راح نشتغل معك وكيف نورجيك كيف تعمل قوائم منسدلة وكيف تتحكم بالألوان. الآن بداية الرقم التعريفي، كل خطر لازم يكون له رقم مميز داخل هذه المنشأة أو داخل المؤسسة الأمنية، سواء رقما أو اسما. التاريخ هنا تاريخ اكتشاف الخطر، في هذا التاريخ بنحط تاريخ اكتشاف الخطر. اسم الخطر عندك مثلا الحالات مثلا دخلاء، حريق، تخريب، سرقة، من وغيرها من المخاطر الأمنية. الآن نيجي على مصدر الخطر. مصدر الخطر احنا حددناه إما داخلي أو خارجي. طبعا احنا حكينا في دورة إدارة المخاطر الأمنية عندنا نوعين من مصادر الخطر، عندنا مصدر داخلي ومصدر خارجي. المصادر الداخلية هي اللي يمكن التحكم بها أكثر من المصادر الخارجية. الآن نأتي على وصف الخطر. احنا حاطين مثلا اسم الخطر دخلاء، يعني دخول اشخاص غير مصرحين الى الموقع بسبب نقص في مثلا في العناصر الامنيه، نقص في كاميرات المراقبه، او مثلا مخارج الطوارئ غير محكمه الاغلاق. الان الاسباب التي تؤدي الى وقوع هذا الخطر نذكرها بشكل كامل، ما بنغفل عن اي نقطه. الآن بالنسبة للتحكم، أيضا إخواني في الدورة حكينا عن معايير أو مقدار تحكمنا في الخطر. عندنا ثلاث مستويات: المستوى التشغيلي اللي هو المستوى العملياتي، المستوى الاستراتيجي، والمستوى على مستوى النظام. لأن المستوى التشغيلي أو المستوى العملياتي مقدار تحكمنا في هذا الخطر كبير جدا، عندنا الصلاحيات الكاملة في التحكم بهذا الخطر. المستوى الاستراتيجي هو مستوى رؤساء مجلس الإدارة، أو إذا كانت المنشأة لديها لجنة مخاطر أمنية يتم اتخاذ القرارات من قبل هذه اللجنة. أما فيما يخص النظام فهي أمور تقل سيطرتنا على المخاطر كونها صادرة عن النظام السياسي أو النظام الموجود داخل الدولة، ويفرض قوانينه على المنشآت، ويكون مقدار تحكمنا في هذه المخاطر قليل جدا، مثل ما واجهتنا قبل سنتين جائحة كورونا، إغلاقات لكافة أنواع المنشآت، ناس خسرت وظائفها، ناس حاولت تعمل مثلا اعتصامات أو مظاهرات، بعض المحال ممكن تعرضت لحوادث سلب أو سطو أو سرقة. فبالتالي هذه الأمور تكون خارجة عن سيطرة الجهات الأمنية الموجودة داخل المنشأة. عندنا فئة الخطر، عندنا أيضا ثلاثة في المخاطر الأمنية تقسم إلى ثلاثة فئات. عندي خطر مؤسسي على المؤسسة بشكل عام، وعندي خطر على برامج معينة داخل المؤسسة أو المنشأة، وعندي المخاطر العادية اللي هي تشمل الجرائم بشكل عام والإرهاب وغيرها من الأمور الجنائية. الاحتمالية، عندي هنا الاحتمالية ومدى التأثير، هي احتمالية وقوع الخطر ومدى تأثيره على المنشأة. الآن حاصل ضرب الاحتمالية في مدى التأثير بيعطيني قيمة الخطر. مثلا عندي هون متغير مثلا مدى التأثير الاحتمالية 3 ومدى التأثير 4، فبيعطيني قيمة الخطر 12. قيمة الخطر 12. احنا اتفقنا سابقا انه عندنا 4 مستويات من المخاطر الأمنية. شو نشاهدها احنا وياكم: من 1 إلى 4 منخفض جدا، من 5 إلى 9 منخفض، من 10 إلى 15 مرتفع،
ومن 16 إلى 25 هو المرتفع جدا. وأنا بس نغير اللون لأنه هذا المفروض يكون لون أصفر عادي. تمام. فالآن إحنا عندنا 4 مستويات. لما يجي هون عندي 12 إذا أنا في منطقة المرتفع. الآن ما يخص ربط الخطر بآخر. المقصود بها هون إخواني ربط الخطر بآخر إنه هل هو فعلا خطر مباشر أو دايركت إجاني على المنشأة، ولا نتيجة مخاطر أخرى، خلينا نقول مثلا مخاطر اجتماعية، مخاطر اقتصادية، مخاطر سياسية، نتج عنها مخاطر أمنية. على سبيل المثال، لو عندي منشأة وفيها من منتجاتها نسبة من التلوث، ممكن يصير عندك اعتصام أو مظاهرات من السكان المحيطين بالمنشأة اعتراضا على هذه المخاطر البيئية. فبالتالي صار عندي خطر محاولات اعتداء أو تظاهر أمام المنشأة جراء خطر بيئي. فهون احنا هذا المقصود الربط الخطر بآخر. دائما بنحدد الشخص، بنعطي الخطر لشخص معين داخل الدائرة الأمنية يكون مشرف ومسؤول عن هذا الخطر. مثلا لو حكينا مثلا دخلاء على البوابة الرئيسية أو المدخل الرئيسي للمنشأة، بنحدد المشرف الأمني ومثلا الطاقم الأمني للمدخل الرئيسي، هم بيكونوا مسؤولين عن متابعة هذا الخطر. إذا تحدد أنه مثلا نقطة دخول الدخلاء هي البوابة الرئيسية أو البوابة الخدمات أو الأسوار، فبنحدد دائما شخص معين لمتابعة هذا الخطر. عندي مثلا الإجراءات المضادة. الإجراءات المضادة يجب أن تعالج الأسباب التي أدت إلى وقوع الخطر. عندي مثلا تعزيز عناصر الأمن. عندنا حكينا هون في نقص في عناصر الأمن، بنحكي تعزيز عناصر الأمن. زيادة في عدد كاميرات المراقبة. التنسيق مع قسم الصيانة لإصلاح مخارج الطوارئ. تدريب الموظفين الأمن على إجراءات التفتيش الدقيق. الآن هذه الإجراءات الأمنية مش من الممكن أو يعني لا يمكن أن تتم فورا. مثلا تعزيز عناصر الأمن، يمكن أنا بحاجة إلى وقت لتوظيف عناصر أمنية، تدريبهم، فممكن تأخذ عملية توظيفهم وتدريبهم شهر. زيادة عدد كاميرات المراقبة في إجراءات إدارية تتم من خلال قسم الاي تي المختص داخل المنشأة، القسم المالي في طرح عطاء. فبالتالي ممكن تأخذ من أسبوع إلى أسبوعين أو أكثر لحتى يتم زيادة عدد كاميرات المراقبة. الآن ممكن الأمور الفورية، خلينا نقول نعالج مخارج الطوارئ. ممكن أباشر في إجراءات تدريب، عقد دورة داخلية محلية، دورة لمدة مثلا أو ورشة عمل لمدة 48 ساعة أو 3 أيام لموظفين الأمن على إجراءات تفتيش الدقيق. فبالتالي أنا هنا أنجزت أول خطوة وأنجزت الخطوة الثانية، ولكن الخطوة رقم 1 والخطوة رقم 2 تحتاج مني إلى وقت. المدة المتوقعة ممكن تكون شهر، أو ممكن تكون شهرين، أو ممكن تكون 3 أشهر. الآن الشخص المعني في المتابعة هو المدير الدائرة الأمنية، متابعته لهذه الإجراءات للتأكد من سلامة الإجراءات الأمنية ومتابعة تنفيذ هذه الإجراءات الأمنية المضادة. الآن خلينا ننتقل إنه كيف نعمل قائمة منسدلة، وكيف نعمل نتحكم بالألوان في الاحتمالية ومدى التأثير وقيمة الخطر. ناخذ التايتل كوبي ولصق، بس خلينا نبعد هذول شوية. هاي بنضيفها لنفس القائمة.
الآن احنا حكينا مصدر الخطر. مصدر الخطر عندنا، عفوا، مصدر الخطر عندي داخلي وخارجي. بنيجي على البيانات اللي هي إذا كان عندك واجهة الأوفيس باللغة العربية، هي راح تكون على بيانات. على التحقق بالعربي راح تكون عندي هون داتا فاليديشن بالنسخة الإنجليزية. النسخة العربي اللي هي التحقق من البيانات. فهون بنيجي على أول واحدة بنختار قائمة أو ليست. السورس المصدر اللي هو، عفوا، أعتذر منكم، خلينا بس أضبط هذه هنا. قص، عفوا، أنا بعتذر منكم إخواني، خلينا بس أصلا نرجع نشتغلها بشكل سريع. أنا ما بدي أحاول إني ما أطول عليكم بالفيديو، ولكن توصل المعلومة بشكل صحيح ودقيق للجميع. الآن نرجع مرة أخرى. مصدر الخطر على داتا من بيانات، داتا فاليديشن. نختار قائمة. المصدر راح يكون عندي اللي هو مصادر داخلية ومصادر خارجية، بنظللهم وانتر، نعطيه اوكي. الان راح تنزل عندي هنا. هاي الان بقدر اختار انه خطر داخلي او خطر خارجي. الان انت بترجع على القائمة الرئيسية على الهوم، تتحكم في حجم الخط ونوع الخط ولون الخط. طبعا هاي انت بترجع بتتحكم بها حسب انت اللي بتشوفه مناسب الك. التحكم بالخطر كذلك الامر. نرجع على داتا، داتا فاليديشن، نختار قائمة، ومن هون بنختار المصدر اللي هو السورس. عندي ثلاثة مستويات من التحكم. عندي مستوى تشغيلي، مستوى استراتيجي، وعلى مستوى النظام، وانتر، وبنعطيه اوكي. الآن نلاحظ انها نزلت عندي هون تشغيلي، استراتيجي، عفوا، والنظام. الآن بدي أخذ هذا التنسيق على باقي الخلايا. بس هون مجرد إني أنزل بالماوس على وبحدد الخلايا المرادة، بتكون عندي هنا كاملة موجودة، أخذت التنسيق. وكل خطر بتحدد إيش التحكم اللي موجود لديك. هون نفس الإشي خارجي، نسحب حسب ما الخلايا الموجودة عندنا وحسب السجل اللي أنا بدي أعمله. فبتلاقي الآن كل خلية أخذت نفس التنسيق السابق، داخلي خارجي. الآن بدنا ناخذ موضوع الاحتمالية ومدى التأثير وقيمة الخطر. طبعا المعادلة هي قيمة الخطر تساوي الاحتمالية ضرب مدى التأثير. فتساوي، أنا بس أدينكم، عندي قيمة الخطر تساوي الاحتمالية ضرب مدى التأثير. الآن عندي مثلا احتمالية خطر 3، ومدى تأثيرها 3، فبالتالي عندي قيمة الخطر هنا بشكل تلقائي أخذت 9. الآن نفس الإشي بنزل على الخلايا المراد العمل عليها. الآن فيما يخص الألوان، كيف أحدد الألوان تتغير بشكل تلقائي عند تغيير الاحتمالية أو مدى التأثير. طبعا هاي بتتم من خلال التنسيق الشرطي اللي هو الكونديشنال فورماتينج على هايلايت سيلز. ناخذ ما بين اللي هي بتوين. عندي الآن عندنا أول مستوى حكينا من 1 إلى 4. المستوى الأول ناخذ هنا تحديد اللون على فل، وبناخذ اللون الأخضر حكينا.
الآن نحكي مثلا واحد الاحتمالية، فمباشرة أخذ عندي أخضر. الآن نرجع لبقية الألوان بنكررها نفس الإشي على التنسيق الشرطي conditional formatting الهايلايتنج سيلز رولز. ناخذ ما بين عندي المستوى الثاني هو من 5 مثلا إلى 9. بنحدد اللون مثلا هذا اللون الأصفر، تمام، نعطيه أوكي. الآن مثلا لو حكينا إنه مستوى الاحتمالية نرجعها 3، تغير معي اللون إلى 9. كذلك الأمر مرة أخرى conditional between. الآن المستوى الثالث اللي هو من 10 إلى 15، بناخذ اللون الأصفر الفاتح وأوكي. مثلا 4 غير معنا اللون، ممكن تغير لون إلى لون آخر. ظل عندنا المستوى الرابع نفس العملية، بنرجع بنكرر نفس العملية اللي هي عندي من 16 إلى 25، نختار اللون الأحمر. طبعا المستويات المخاطر الأربعة، لو حكينا مثلا هون 5 صار عندي لون أحمر. طبعا يا إخوان إحنا حكينا 4 مستويات للمخاطر. طبعا في بعض المنشآت ممكن تكون المستويات تتغير عندها إلى 5 مستويات، بدل من 4 5 مستويات. طبعا هذا يعتمد على الأمور الأمنية المتوفرة داخل المنشأة. فمثلا منشأة لديها مثلا كشافات إنارة، حساسات، رود بلوكر، ارم بريرز، نظام البصمة، نظام الاكسس كارد. فبالتالي مستوى الأمور الأمنية عندها مرتفع جدا، يختلف عن منشأة لا تحتوي على مثل هذه التقنيات الأمنية. فبالتالي بتكون مستويات المخاطر لديها أقل، أو بكون مقدار تحملها للمخاطر أكبر من المنشآت التي لا تحتوي على مثل هذه الأمور. فمثلا ممكن تلاقي مثلا المستوى المنخفض يوصل ل6، بينما بعض المنشآت ما بيقدر يتحمل أكثر من 4. هاي بتعتمد على الأمور الأمنية المتوفرة داخل المنشأة. هيك إخواني نكون إن شاء الله وضحنا بأمور سجل المخاطر، وأيضا هاي نفس الشيء بنسحبها بالنسبة للألوان. فبالتالي أنت هون كمان عندك مثلا تجربة 2 في 2، فبيعطيني هون أخضر. هاي كذلك الأمر 4 في 2 بده يعطيني 8 خطر منخفض. عندي مثلا 3 ومدى التأثير 5 بده يعطيني 15، يعطيني مرتفع. فبالتالي هيك بتكون يا إخواني جهزنا سجل مخاطر أمنية. أرجو أن تعم الفائدة على الجميع. وأي استفسار فيما يخص سجل المخاطر الأمنية أو أي أمور تتعلق بإدارة المخاطر الأمنية، لا تتردد بالتواصل معي سواء عبر الإيميل أو عبر مدونتي أو عبر هذا الفيديو بالتعليقات، وإن شاء الله راح أوافيكم بالإجابات الشافية والوافية للجميع. ونتمنى للجميع السلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.